يقول ابن عموش في مبدأ الكلام. قال الشاعر فرج عموش الكربي. يقول ابن عموش في مبدأ الكلام: سبحان رب كل خلقه له عبيد، الخالق المحيي رميمات العظام، يعلم خفايا الغيب يفعل ما يريد. وصلى الله وسلم على راعي المقام، مقامه المحمود باليوم الشديد، نبينا اللي سنته تاج للظلام، منه يطيعه فاز بالحظ السعيد، اللي على هادي يشرف الخلق استقام، يبشر بجنات بها عيش الرغيد، طاعة رسول الله بها نرقى السنام، يفداه نور العين مع دم الوريد، نتبع نهجه في حلال وفي حرام، يا رب تحشرنا معه يوم الوعيد. الرحمة المهداه من رب الأنام، هديه نجاة وقوله القول السديد، ومن خالفه يبشر بذل وانتقام، عني تخلى كل شيطان مريد، يلقى جزاء كفر وخلق الله قيام، خسران دنيا والآخرة ما له رصيد، خسران دنيا والآخرة ما له رصيد، خسران دنيا والآخرة ما له رصيد.